قدرة خليلية راح تدمنوا عليها. عندنا رز امريكي حبة طويلة، بنقعه ساعة وبعدين بغسله. تمام. تقدروا تختاروا اللحمة اللي بدكم اياها. حط بصلة، تحطوا على اللحمة مي ساخنة أو فاترة، لازم مي باردة. ليش؟ لأنه اللحمة بصير لونها زهري. بدنا راس تومة بنقشره، نعمل خلطة الرز. بدنا بصلة، بدكم عيونكم ما تتدمع وانتم بتفرموا بصل، اغسلوا البصلة بمي باردة. هسا راح اسويها، اقطعها جوليان من هذا الاتجاه، بنقطعها جوليان شرحات. نحط اول اشي البصلة، نضيف عليها معلقة سمنة كبيرة، وبدنا زيت نباتي تقريبا معلقتين، بنحطهم على النار. طبعا البصل اختياري يا جماعة. اول ما يبلش يستوي عنا البصل بدنا نحط التومة اللي قشرناها ونحرك التومة تستوي تقريبا نص استواء. نضيف هسه الحمص الحب، نوطي النار على اقل درجة حرارة ونحطه على نار هادية. نغطي الطنجرة 5 دقايق عليهم. نشيل الزنخة زبدية صغيرة، بدنا معلقة كبيرة بهارات قدرة، وبدنا ربع معلقة صغيرة فلفل أسود. بديل مرقة الدجاج تقريبا معلقة كبيرة ونص. بعد ما شلنا الزنخة بدنا شوية مطيبات من اللي عندكم. بنحط ربع معلقة صغيرة كركم ناعم. راح نرجع نشغل النار يتحمر شوي. خلينا نغسل الرز، نضيف الرز المنقوع ومغسول، نحرك تحريكة خفيفة. في انواع رز ما بتتحمل انك تحركي الرز. نسكرها 5 دقايق على اوطى نار. هسا عشان نطبق القدرة بدنا ندير الرز في جاط تاني. نضيف اول اشي اللحمة. بسم الله. ندير هسا الرز. بسم الله، بسم الله. وندير مرقة اللحمة. راح نحطه على النار لمدة نص ساعة على نار، على أول إشي بنعليه، بعدين نحطه على نار هادية. قدرة خليلية إشي زاكي، قدرة خليلية خرافية، إشي زاكي.